السلام عليكم. ما حد يجي يكلمك يبقى انا عملت اللي عليا. البس جبهتك المصوره وبعدين حضرتك انت امر من الصوره. ايوه عشان الصوت. ايوه منين كنت رحت الرئيسه؟ معلش يا باشا عشان ده عادي عشان ما تجيش هنا الله يخليك. ماشي خلاص يا محمد. عايز من عايز اخونا. لا ابونا ماشي ماشي ماشي. يلا في حد فين؟ يلا حيو. بس ما تصحش عشان لو شافك انت متصور.